لي بوياسير. اخويا، واش هذا العام كاين الرخاء ولا كاين الغلا ولا اش كاين، اش واقع؟ هاد العام. ضربت انا غندي بوينينا. الله يدير. عطاكم الله الصحه. انت غابر وسطهم، كنعك بالله. دابا تمشي تلقى لي واحد بوينينا تبقى تهضر معاه. كحاله معاك. حق مالي الدار. الله اكبر، هات يا امي. ايه، مشى لك بوينينا، بوينينا ديالي. اخوان ربحتو وربحتو الاخوان، وكانت هذه الرفيسه ديالنا، اللهم بارك. الله. غنخلي هذا دابا هو حارس. هذا هو حارس. تبارك الله ما شاء الله. اخوان، السلام عليكم، نتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير. اليوم حلقة جديدة الاخوان و vlog جديد، وبلا شك الاخوان اليوم غتكون عارفين فين كاين. اليوم الاخوان الليلة ديال 27، وهذا المكان راه تبقى للناس اللي كيتفرجوا في فيسبوك ولا في يوتيوب راه كيعرفوا هذا المكان شنو هو. الاخوان اليوم جينا اليوم ضيوف عند واحد الصديق ديالنا. الصديق الاخوان كان بدانا في الاول بوبيز، من بعد بوبيز دازنا الحارس، من الحارس الاخوان دازنا السلطان، من السلطان دازنا البوينينه. فهمتي؟ معنا ومعكم الاخوان اليوم. والسلام عليكم وتبارك الله على السي ايوب. الله يحفظك. دوزتي اليوم السلسلة كاملة ها بوبيز. كاملة، بعد تخرجني من سمي اخرى عاوتاني. قريب قريب عاوتاني. donc نتمنوا تكونوا بخير وعلى خير. الله يحفظك واموركم يا أبو مزيان. ياسر. والليل 27 مباركه. ان شاء الله الله. يدخل عليكم هاد يا العواشر ربي، هادي آمين. بالصحة والسلامة وباش ما كتمناو. وان شاء الله اليوم راه غيكون واحد ال vlog فريد من نوعه مع السي ايوب. الله ومرحبا يحفظك بك في ليا. المزرعه. الله ينورك. شوف انا لا بزاف. خليتك تصور المزرعة عرف راسك عزيز. الله يحفظك، عارف اللي كاين اخويا مرحبا. ياسر. الله يحفظك ليا مرحبا على أخويا راس ياسر. الله والعين. يحفظك الله ليا. يسهل على اي واحد كيتقاتل. خويا لوكاس السعودي ايوب، اليوم راه معنا الحباب كاملين مجموعين. الله ان شاء يحفظك الله ليا. راه غتشوفوا واحد الاجواء واعرة. ان شاء وقال الله. لي تحداني، قال لي لا ربحتك بواحد ال plan لا الاخوان غناخذ نديروا واحد بوينينه. المسابقه، فهمتي؟ بغا نشري عندو بوينينه، فهمتي؟ وقلت لي لا. ما بغاش يبيعوا لي. وقال لي لا ربحتك بواحد المسابقة غتبيع، وقلت لي زيد شوفوا هادشي فين مشات. يخرج. donc خليكم معنا الدراري، ان شاء الله غتكون حلقة شيقة. ان وان شاء الله غتكون واحد الاكلة حتى هي تحداني فيها، قال لي عمرك ما ذقتي بحال هاد الرفيسه. احنا غنشوفوا وهي السيد. المفاجاة. مرحبا. الاخوان غتكون واحد الرفيسه رائعة الاخوان. والاخوان كل التحق بنا خويا السعودي vlog، خويا سيمو وخويا لوكاس، مرحبا بكم. الله يحفظك خويا الله يحفظك ايوب. اخويا. مرحبا بنا عاد ياسر vlog، كنشكروه على على حسن راس الترحيب والعين. خويا. وحنا في الجنود الخفاء انا ود سعودي vlog. بغيتوش دابا. حاجة خافه دابا في العالم. ياسر دار لنا مشكل. ياسر vlog راه غتلقاو هنايا الفيديو فيه collab بيني وبين ياسر vlog. راه هو رجع اليوتيوب الاخوان، راه كيدير شي فيديوهات واعرين. الناس اللي بغى يستافد من الحولي، اللي بغى يشري الحولي كيفاش كيشري، الدوايات، المسائل، سميتو الكساب، العلف، كاع هادشي كتعلق بالمواشي وبال سميتو بهادشي ديال بالكسيبة. بالكسيبه والبريه، كلشي غيصوروا لكم الاخوان. عنده concept واعر، بغيتكم كاملين تدخلوا عنده وتتبعوه ان شاء الله. شنو هذا تا هو؟ حاليا غندوز direct ان شاء الله، نحضر حضروا الكيسة ديالنا ان شاء الله. خويا ياسير. انا خويا انا راه حاضر معاك، سير على الله. تحضرنيش انا خويا. اللهم بارك. يا بسم الله. دجاجه ونصف. هذا دجاجه ونصف اخويا. هذا النص هذا ديالنا، هذا حق مالي الدار. الله اكبر، هات يا امي. يا بسم الله بسم الله بسم الله. نحطوا الدجاجة صينة. صاينه. صاينه نيشان. اييه. يا بسم الله. قشاويش. قشاويش اخويا تل حتى الاخر. يا بسم دغيا الله. كيطيبوا. ديك السكين. ها هو. كراد معايا الباب. الا السي ايوب. ان شاء الله تقطيع البصل، يا بسم الله. خويا سير، شكون كيطلع لك ال tension في المزرعة؟ ها؟ شكون كيطلع لك ال tension في المزرعة؟ بوينين اخويا. حنا غادي نهبطوا لك اسيدي. الاخوان غنديروا نقول التومه. لك باغي تجي ليا بوينينه. غنديروا التومه الاخوان. دير التومه في آه. وجه بوينينه. غتبيع لي بوينينه يا سيدي، ما ديرش معاك. ايوب لا. تريح. صايب شي ايوب. اخوان نديروا شوية بزار. انت ما عندكش مع الحارة؟ لا مزيان، ادفع هذاك الحار اللي درتي ديك النهار اللي القضية واعرة هي شوية. القضية صعيبة شوية. القضية. ما تخممش. الله تاع ايوب. ما تخممش. اخوان نزيدوا واحد شوية سكينجبير، يا بسم الله. دابا هاد المقادير هادو واش حافظهم ايوب ولا كيفاش الفيلم؟ داكشي شوف، انا داكشي نسكاني في دماغي. يلا. حق الرب كيتسكانا كندير بالعبار داكشي عندي في الدماغ ديالي داخل داكشي. شوية الاخوان ديال التصفيره. يعني عينك ميزانك. شوية الكركم كنشوف عيني ميزان على ال quantité اللي دابا اللي عندي. دابا كان حاجة قليله ندير معلقه صغيرة، كان quantité كتبان لي داكشي من الفوق، حقا مع دماغي كيقول لي داكشي بحال ما كيقول لي بركة. ولكن هادشي كيجي عن طريق التجربة عاوتاني. تجيب بالتكرار، قوة التكرار. ما بزارش من الفوز. اخوان زيد واحد البهارات ديال الدجاج منسمين يجيو ناضي اللهم بارك. غندير واحد النغيزه منه. والمساخن تا هما ايوب. شوف هادي واحد المسيخنات مصاوبهم بيدي. تلا. صالحين لكل شيء شمات. لا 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 لا. اخوان غادي شوية مسيخنات. لوكاس. وز راسك صفار. وعندنا الزيت الزيتون هاتا. او الزيت عرفتي هادي البلدية. الله يجيب وين طحنا مع الصباح. بسم الله. من المطحنه. الله عليك. واو. كبيرة. واو، هاتم واو، الإخوان، واو، ها هي. واو، ها هي الاخوان. اخوان حاليا غادي نحطوا الدجاج ديالنا يتقلى في البوطه، وغادي نراويو واحد شوية، غادي ندورو نشوفوا واش كاين في المزرعة. والاخوان ونسينا الملحة. عارض على ابليس اليوم. سخاط هذا. هما راه ما كياكلوش الملح. يا ربي الساسك. لا اخويا الملح. انا اخو نزيدك، ها هي. يلا. الله يجعل بركة، راه كاين السمن بوينينا. شوف عرفتي بوينينا غنصاوب لك شي قضبان بيض. ودي نعرف. oui شوف شي côtelettes، والله اش كتب الغنمي ما يعاودش كيفاش داير. شوف اش هاك الفران يصاوب لك النار يطيب حدا من بعيد يشم بشم. دابا غتبيعوا لي ولا ما تبيعوش لا لي؟ لا ما نبيع لك ايوب. تبقاش صافي، والله غيرها صاحبي. غيرها ايوب والله. يا سير غادي هادشي هذا بابا وجمع على نبيع لك نبيع لك. حط. سير سير. اخوان مازال مفاوضات على البوينين يبيعوا لينا. دابا غنشوفوا هاد البوينين كي داير. واش غتورينا بويا سير دابا؟ لا خويا نتولى شوية نوري صاحبي النعيجات. تبارك الله ما شاء الله. واش غتورينا بويا سير دابا؟ ودابا خويا غتولعوا شوية تشوفوا النعيجات. اللهم بارك. انت دخل اخويا. يا بسم الله. الامور كي دايرة. اما راه ناعسين دابا. دابا شوية غتوصل عليهم الوقيته ديال اللعب. والسبع فين هو السبع؟ السبع راه لداخل. وبوينينا. حتى هما لداخل هذوك. بوينينا غتبيع ليها ان شاء الله. نخرجوهم ان شاء الله. واش بوينينا عند امو هنا ولا كيفاش؟ ام بوينينا كاينه ام هنا. راه هي اللي في الحال. نسيبتي هذه. نسيبه. هذه نسيبه ديالي الاخوان. اخوان نسيبه ديالنا هي بوينينا. وهذا راه حارس وسلطان غنيين عن تبارك الله ما شاء الله. هذا دابا هو حارس. هذا هو حارس. تبارك الله ما شاء الله. ما عنديش. لا بسالة شوية اللعب. هذا هو سلطان. حارس وهذا هو سلطان. ما كيغيروش. وكاين شوية الغيرة دابا كيدير لك. شو سبحان الله العظيم. شو الاخوة شو. سبحان الله العظيم خيل فهمتي هي. شو كيعض شو. يعض يقول لي لا ما تلعبش معاهم. شوف سبحان الله العظيم. هذا هو سلطان حارس. حارس هذا سلطان. ما شاء الله. هذا هو حارس. هذا السلالة ديالو منين ابا؟ هذا باه عربي بربري اللي هو يا حارس البرج. اييه. امو هي الباهيه، والاصل ديالو هو الاب ديال الجد ديالو هو العود ديال الحسن الثاني الله يرحمه. تبارك الله. donc هي عنده سلالة اصيلة. سلالة اصيلة ملكية. من عند الملك. شوف هذا انا عارفه عزيز لك بلا ما تبيعوا لي. لا. انا بيع لي فيني. وكنتم هما الخريفات الصغار هما ناضوا، تعال تبارك تشوف. الله ما شاء الله. اخوان راه ماشي اجي ودير الكسيبه. ما ساهلش اخويا ايوب. الكسيبه راه ماشي اي واحد الاخوان. كاينه يقدر يديرها. تماره وكاين كاينة العمل تمارة وكاين ديال الصح. الخدمة وكاين بزاف الامور اللي تمارة كتبغيها ديال في الصح. الكسيبه. هادشي كنهضروا سمع شحال من الايامات كتجي هنايا، كاين خدمة شي اخويا. عذاب أصاحبي. دابا الخروف ديال العيد يعني راه كيبدا من هاد الوقيته دابا، هو دابا كنخدموا معاه. دابا انا اللي تهرب. عارفه ياسير انك دابا انت جاي واحد 11 شهر وانت كتعلف. والله الا 11 شهر، من شهر 7. لا من شهر 7 اللي عارفه. من شهر ما 7 سرحتي من والو. والو. نهائي. العام هذا صراحة عندي الصير، ما نكذبوا على الله. قول لي بو ياسير، اخويا. واش هذا العام كاين الرخاء ولا كاين الغلا ولا اش كاين، اش واقع؟ هاد العام عطينا كاين واقع. كلشي اخويا ايوب. شنو كلشي؟ كاين كلشي، يعني مول 50 غادي يعيد، مول 60 غادي يعيد، مول 80 غادي واش يعيد. غيعيدوا بالحوالي في المغرب بحال الدمان بحال الخضراء؟ لا، بحال كاين السردي. السردي، ولكن ما يحاولش يقلب على الكبير والغليظ السردي وكذا. موجود، غيكون موجود. تكون موجود ثمن زوين. بثمن مناسب، والسلعه دابا فيها صافي وفيها خير. اخويا ايوب. السلعة فيها فيها مزيانة، الشويه، فيها المعاجات. الموين، فيها بحال كاع الدومينات. دابا مثلا انت رفيسه راه غتاكلها كاينه ب قوامة. 20 درهم كاين الطبسيل، بالتفصيل. وكاينه اللي ب 4000 طبسيل. معقول. واش فهمتي اخويا ايوب؟ معقول. يعني في جميع المجالات ساريه الامور هكا، يعني بنادم بغى يمشي على جيبو. الاشكال هو انسان باغي حوالي ب 100,000 ولا هذاك باغي ب 20,000 ولا 30,000، ما يمكنش لأن اخويا الاخوان اللي بغى المليح يجيب الفلوس. هذا هو اللي اللي بغى عليك كاين. تجيبو راه يلقى عليك تجيبو. كاين الله يرحمه. والقناعة. لا يكلف الله نفسا الا وسعها. شوف القناعة، انا براسي كتكون الاخوان دايرة حركة نقدر ناخذ حولي مزيان، نقدر نكون الحركة عيانه ناخذ حولي. الله يرحم لك قياسي. الوالدين. نقدر ما غتمشي يكونش عليك عندي ما تجيب. نشريش كاع. الله والله ما يرحم لك نشري شي، ما كانش عندي والله ما نشري. وعادي راه واش في الغاء العيد راه بنادم ما ما عيدش. عيدش باش ما عيدش الاخوان اللي فاش تلغى العيد حسينا بشي حاجة. واخا كاينين شي ناس داروا اللهفه على هذيك الساعة، الدوارة، بداو ما يشريو عجبنيش الدوار الحال. ما عجبنيش الحال. الدواره ب ما 20,000. عجبنيش الحال نهائيا. بزاف الجزاره داروا منا الديور اخويا ايوب. هذيك الدواره. والله اخويا الا داروا منا الديور. كنعرف انا بنادم اشترى appartement من ورا هذيك الالغاء اللي والله ما نكذب عليك. كل نهار كيتكي 40 50 راس، كل نهار 40 50 راس، 40 50 راس، وبنادم كيشري. كيشري عزيز وراه عيب أصاحبي. وانتم هنايا غالي، غالي والدوار هنايا رخيص. اشوف الانسان حنا وكان مغاربة عزيز علينا سبحان الله العظيم. كاين فهمتي، حنا راه كاع عزنا ليدام وكاع عزنا اللحم وكاع اللي زدنا الزرود اخويا ايوب. حنا راه ولاد العروبية وعزيز علينا هادشي. ولكن كيدير البولفاف ديالو. البولينه ما كيدير وانت البولفاف. هذاك الاخر هذاك دور تهلف عليا لا البوينين هذا. الاخوان راه بغاش يبيع لي بولينه هاد خونا هذا. والو ولد الحاج. شوطه واحدة. الاخوان راه بغاش يبيع لي بولينه، بيع لي بودو معاه. اوه ودخلوا ديروا التعاليق وقولوا يبيع لي بولينه الاخوان. هما غيجاوبوه في التعاليق، جاوبوه قولوا لي هذاك راه مال البيع. راه كنشوف بولينه كيقول حتى الفخاد هذا كي دايرين عندي. تحقوا راه اللهم بارك. حافظك اودي ايوب. غنمشي نشوف بولينه دابا. اييه زيد. بو ياسير. واخويا انت فين هو بولينه اخو؟ راه هو راه اللهم راه بارك. راه هو الاول، راه هو الاول. زوم عليه زوم عليه زوم عليه. ها هو هو بولينه. انت غابر وسطهم. اللهم بارك. تبارك الله تبارك الله. بابين بعتي شي بولينه غنخسر انا وياك. خليه وبولينا. هي زوم عليه على بولينا، زوم عليه. كاع كيقول هذا تدخل مالو ادخل هذا ومال ادخل هذا. الله يبارك. اللهم بارك. ربي يسير اخويا كنضحكوا. الله يسخر الله لك يودي الكسيبه. اخويا ايوب، مرحبا بك. والله يسخر لك المشروع الجديدة. امين. ومازال مازال الاخوان غيكون واحد المفاجاة ان شاء الله، هو اني يسير نقول هذه المفاجاة. لا ما جرش ليا. لا المزرعة. يلا سير اخويا. اخوان خويا ياسر خدا واحد المزرعة رائعة وقريبه من مدينة ديال الدروب فين ساكن انا، يعني بيناتنا واحد 4 كيلومتر ولا 5، يعني دابا شوف غتجيبوا الدورات تلقاني معاه مع بو ياسر حداه ان شاء الله. مرحبا بك اخويا ايوب. وغيكون فيه شي تجهيزات واعرين شي لعيبة ان شاء الله، ودخلوا القناة عندهم باش تستافدوا الاخوان اكثر، وغيتوسع ان شاء الله في العالم الفلاحي ان شاء الله. والله ان شاء الله باذن الله اخويا ايوب، والله يسهل عليك انت، وشكرا على التشجيع ديالكم دابا ان شاء الله. ايوب ولد الناس الله يسهل عليه. الرفيسه دابا كتشم الريحة؟ شميتها اخويا. Donc الدراري ان شاء الله اليوم راه حنا فاطرين بالرفيسه. إن شاء الله. وخليكم معنا. اصدقاء، خويا ياسر غيمشي يجيب لنا شي صخيره. ضروري. غادي نبقاو في المزرعه. ريحوا، attention. شوف ايه اسخط. راه لما ريحتيش غنجبد السلاح. خدعك بالله، دابا تمشي تلقى واحد البولينه تبقى تهضر معاه. ركح حاله معاك. تخلص في اللي بغيتي. لا وتقول والله ما بغا يبيع، والله ايوب لا عطاني في مليون. مسخرة. قسما بالله، والله ما نكذب عليك، 10000 درهم. تكبروا في بابيل. وايوب مسخرة. اليوم راه قال لك باغي يدير معايا تحدي. اخوان، شوف، غندير معاك واحد التحدي. زيد. غنديروا شي لعيبة اخوان. نقصروا عليها. هذه راه 4 5 ديال بوحبه، غادي نقصروا غنديروا شي لعيبة نضربوا عليها، شي لعيبة تكون صغيره. نيشو عليها، زيد. نيشو عليها، فهمتي ولا؟ اها. زقلتي غتعطيني بوينين تبيعوا لي. زيد. ضربت انا غندي بوينين. طلع الله يدير. صافي. مشيت. اخوان، تبعوا معنا هاد البيعة والشريه هادي. هانتوما حنا كنحركوا في الدجاج، اللهم بارك. روينا الاخوان واحد شويه، دابا غنمشيو الاخوان نقيو الحلبة والعدس باش نزيدوهم تما مع الرفيسه ديالنا. هاد الرويحه طالعه صاحبي، راه محناتني انا. سي قلب قلب قلب. واخويا سيمون، الله يعطيك الصحه. الله يحفظك. راك ناضي. حنا كناكل. ولكن الاخوان انا مشي نغسل ايدي باش نقلب فين نلقى بارك نقي ناضي. الاخوان بغات تدخلوا القناة ديالو، كيدير واحد المحتوى رائع، تيصور شي تصاور زوين، كيدير شي بريكات واعرين في البريه، وان شاء الله مازال نخدم مع شي concept يكون واعر ان شاء الله. بغيتكم كامل تدخلوا عندو القناة اللي هي السعودي فلوق، غنخلي لكم ان شاء الله ورا هذا الفيديو هذا غنخلي لكم التصويره ديال القناة ديالو في اليوتيوب، دخلوا عندو كاملين، قول لهم طرف ايوب بحالي كزعز عليكم الاخوان. مرحبا بكم في القناة عندي السعودي فلوق. كندير شي ديال البرية، الرحلات، كيكالا. مرحبا بكم في القناة عندي، اللي جا مرحبا به، نتمنوا تدعمونا، وتحياتي للجميع، وشكرا خويا الايوب. مرحبا بك. على الدعم أخويا ديالو. سليمان، مرحبا. صراحة شكرا بزاف. الله يحفظك لي. اخوان كيدير واحد المحتوى بيكالا، مشى للكركرات وشي زوين ودري درويش، وصراحة انا عندو انستغرام راه طالع تبارك الله، كيتفرج حتى ولا في انستغرام، في تيك توك، في فيسبوك، يعني كيعجبك واحد التصاور زوينين، فيديوهات واعرين. بغيتكم كاملين الاخوان تدعموه في اليوتيوب. وكعارف الاخوان، الحياة راه التعاون. سي ايوب. والله شوف طلقه. شنو كدير دابا؟ صور اخويا، كنقيو الحلبة. الحلبة. قولي دابا الرفيسه هي الحلبة. والرفيسه الصراحة هي الحلبة والزعفران حر، حتى هو كيطلع ناضي الصراحة. كدير معاه حتى الزعفران. لا روزا، شي دروح اللي طالع بابا. ويا خويا. مازال غنزيدكم واحد العشبه اخرى عاوتاني اخو. كتخيل معايا دابا الريحة راه صافي. راه محناتي، الله يتوب عليك. مرحبا بكم وغيجي يفطر معنا. والله الا مرحبا الاخوان بالجميع، اللي تلاقى معنا في شي قنت ولا شي هذاك مرحبا به. دابا شنو السر ديالك، علاش طيابك كيجي بنين؟ اخويا السر ديالي ما عرفتش، على شي بكتيريا في الايدين كتلاقى داكشي ديال البنه. علاش ما بغيتيش تعطيني الوصفة علاش؟ وانا كندير معاكم الصح. ويلي. شنو هادشي اللي كاين؟ اخويا انا حضرت وا السير اخويا داكشي. اللهم بارك اخويا. اخويا داكشي كيجي راسو. قولوا لي العطريه ديالك ما كتعطاش لاي واحد. ياك. والله ما هادشي كيجي بوحدو، صراحة كاين يدو بنين انا. انتوما كاين يدو بنين. العشرين هما ايدي الدراري. تبارك الله. هذه البركة. ياسر فلوق كيدير الامور، اليك الخط يا ياسر فلوق، ماذا هناك؟ الامور تحت السيطرة. يا سلام، شو عندك هذا المحارب ناضي والله. ناضي كناضي. اوي ماستر شيف ديالنا. الله يحفظك ليا ود. حاليا غادي نزيدو الزعفران حر، ها هو الاخوان، اللهم بارك. هذا كامل غنديرو في الرفيسه، البنه والمذاق. دي خويا السعودي. هاك اخويا. مرحبا بك اخويا السعودي. الله يحفظك والله إلا أخويا. مرحبا بك والف مرحبا. نهار كبير هذا اخويا. الاصدقاء حاليا غادي نزيدو الزعفران الحر، يا بسم الله، اللهم بارك. وغادي نزيدو الحلبة حتى هي. يا الله، غنزيدو عليها شوية الماء سخونة. نخليو الدجاج يطيب واحد شوية عشان نزيدو عليه العديس ان شاء الله. يا الله. تت. ها؟ حاليا الاخوان غادي نزيدوا عديسه. بسم الله. تريحه اخوان، راه خليته هنا الفوق في الطبسين باش يسخن واحد شوية، باش يترخى شوية. غنزيد الاخوان شوية ربيع وقزبر، غندير القشاوش اللي كانوا بقاو قبيلة ديال الكبده والمسائل، غنزيد عليهم ميها وغادي نخليوها تطربخ الاخوان. تبارك الله على خويا السعودي. باش عامرين كاع واللوز. تبارك الله على القناص وياسير. والله الصورة محكومة والحاج من هنا للبارود. شميتي روايح ما كتشم ولا ما كتشم؟ كنشم صحيح. ها؟ انا راه كنشم. تولتي سلوكي. ضاق اجي اخوان، اجي قرب عندنا. الصورة محكومة. حاليا راه وجدات الرفيسه ديالنا جات ناضيه، حاليا غنزيد عليها واحد شوية السمينه. ها هي قادو هنا يدوب في السخونيه. الدراري عندكم مع السمن مزيان؟ غندفع السمن؟ دفع السمن. دفع الدعم؟ دفع دفع دفع. ما عندكش مشكل يا ياسير؟ لا دفع اخويا السمن راه. تبارك الله. اوه شوف البلو كي خاطر. نزيد لكم السمينه، ها انا بغيتو السمن. حق الوالدة ايوب. ها هو متخمم، شوف حق الوالد ديالك ها هو موجود اخالتي، ها هو اوربورتي. قالت لي داك الراجل اللي معاكم بحال قالت لي سخواطه. جبت لي الصداع مع الوالدة ايوب. سخواطه. قالت لي ومالك انت ما ديباني راسك. قعدنا تنبرص لي كيش هذا كفته ديال البعثات واعرة. سكا هذا ياسير. عمرتو براد ثلاثة ما هذيك. الدراري شوف هذا راه مصاوبه الوالدة بيدها اصاحبي. اخوان حاليا كنقادو كنفوروا المسمن ديالنا باش يسخن مزيان. حتى واحد الرفيس راه ما يمكنش اصاحبي. دابا غادي نحضروا عملية ديال كيفاش كيتخلط العلف وكيوكلوا البهيم. راه البهيم دابا جاهم الجوع الاخوان من هما كيغوتوا. خويا سير الحبيب، قول لي اخويا اش كاين تماك؟ هنايا اخويا شنو العجب هذه درتي دابا؟ هذيك النخاله الضراع ياك؟ هنا النخاله سالات لينا غنديبانيو. زيد درت لهم الشعير البلدي. الشمندر مرطاب، الشمندر مرطاب وشوية الذرة والسي ام في. هادو النعجات اللي والدين. هادو النعجات اللي والدين. انت اخويا النعجه اللي والد باش كتاكل اخويا؟ قول لي يا اخويا. شعير مرطب، شعير بلدي مقرشل. زيد الذرة مقرشله، الشمندر والسي ام في. يعطيك الصحة. السعودي. يا خويا شكون شي ولد الحرفة دابا؟ رانا ولد الحرفة انا. وقلت انت فلاح. وراه حتى حنا اللي فلاح. تما اللي طالياني. ويلي راه حنا عندنا كسيبه. يقول لي تما صافي صافي، ها هو كيخلط لكم ياسر. سير سير. زيد خلي عطاكم الله الصحة. الله يحفظك. قاتل الله يدعك يا ياسر. صافي دابا هادو surtout النعجه عمرها كتشبع، ديما كتبقى غا محضيه، فهمتي؟ ما كتصبرش. ماشي ما كتصبرش. هاد اللعبة الحمراء ديالها شنو ودي ياسر؟ هادو املاح معدنية. دابا النعجه عمرها كنعطيوها الماكلة حتى كتشبع، كنتفتفوا عليها ولكن بالمعنى، ماشي غنقوت الماكلة بزاف على الخاوي. شي الا كليتيها كروفيطه احسن لك من الكيلو سردين. حتى هذا هو المعنى. الله يسر الامور. واش زين تبارك الله، عطاك الله الصحة. الله يودي. عطاك الله الصحة بو ياسر. السعودي غيوجد لنا الدكة. دابا غنصاوبو الدكيكه اتاي صحراوي ان شاء الله، دكيكه معتبره. قال لي ايوب كتصايب واحد الدكة، راه يا سلام اخويا. كلشي كيسول على اتاي عندي، ما فهمتش كيفاش. اخويا راه شوف كاع الناس اللي شافوا هذا الفيديو دابا خاص كلشي يجي يشرب هادشي ديال، راه خويا كيقاد المجاج. هادشي مع هاد الرفيسه هادي. انتم الجبرير ديال غنصاوبو ان شاء الله. اي اي اي. الله، اللهم بارك. دابا مع الخرجات ديالك اللي كتخرج ضروري الدكه. اتاي ضروري، الدكة ضروري، من الضروريات اتاي اتاي اتاي. سعودي الله يعطيك الصحة اتاي اخويا. بالنعناع، واحد بالنعناع وواحد بلا نعناع. صافي كمل. خباك بيضات يلا شفتهم باش يزين بهم الرفيسه ياك. ضروري. الله يعطيه الصحة. قولي البيكالا ديالك شنو ضارب بها؟ المدينة اللي ضارب بها وقيلا سمعت النص ديال المغرب وقيلا. تقريبا المغرب كله. بيكالا. بيكالا. راه سعداتك اخويا. شمال، جنوب، جنوب شرقي حتى الحدود. دابا انت zéro اكتئاب دابا والو. ضروري من الاكتئاب. داكشي علاش لا، داكشي علاش تبارك الله ديما ضاحك. ضروري كاين خا كنخرجوا ضروري كاين ازمات. شنو المشاكل زعما اللي كتقدر انك تلقاهم بيكالو كتخرج؟ حيت ماشي ساهل انك غتشد بيكالو غتضرب بها شحال من كيلومتر، راه ما ساهلاش. خاص يكون عندك الصبر وقوه التحمل، حيت كاين اللي كيضرب اكثر من داكشي اللي كنضرب انايا، كاين اللي ما خلا فين مشى، غير كتبقى غير الصبر، هذاك الشيء عادي، داك الشيء ولا عادي. يعني راه كاين اللي كتلقاه خرج سنين وهو خارج بيكالا عادي داك الشيء. يعني غير خاصك يكون عندك التحمل والصبر، الا ما كانش عندك الصبر ما تقدرش تضرب حتى حاجة. اخوان عرفتي راه قد الاذان كلينا تميرات، وهاد خونا هذا مازال في التحدي من الصباح، من الصباح هو كيزقل. كنتريني. يلا. كنتريني. ضربها ضربها دابا وريني، ضربها يلا. ايه مشى لك بينينا بينينا ديالي اخوان، ربحتو ربحتو بينينا ديالي. وباقي المحاولة وزيد. الثانية. زيد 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 زيد. اخوان حاليا وصلنا دقيقة ديال الحزم حاليا. دا اخوان غادي نسقيو دابا حاليا. السي ايوب. هذا ديال خالتي تا دابا شوف تخصص فهمتي على فين الفايب خلطتي التخليطه. خلصت. سولتيش علاش؟ كاينه. دابا. كاينه. شوف دابا هضر التخصص هذا خالتي غنحطو ديال البرية ديال الوالدة عندك. هذا شوف كنديروا لها هكا. الرفيسه ماشي الصوبه ايوب. وبابي شوف الزعفران الحر، شوف اللهم بارك كيدير باش تحساني باش يروق كتقول تا يشرب. معلم. تا بابيني. voilà. تا خلينا ساكتين اصاحبي. عريجة. صبر هاد اللقطة هادي وبابيني. واعر. الله. واعر ايوب. بابيني خلينا ساكتين اصاحبي. الله توعر. دقه دقه شوف هات شرب على سنا حنا تيشرب من الاول. من التحت ومن الفوق. من الاول نضربهم. فراش وطاق. مشرب فراش وطاق جاك العافية غادي مشاكل مع الجيران وسقوط عندك ضرب بوينينه. والله تجربتها في ايوب وانت كتسقي. اوه. قسما بالله. صخار. صافي ما غاديش بوينينا. ما غاديش بوينين هاكا لوكاس. الظلمة مشى الضوء مابقاش كيبان لينا داكشي. صافي نحطو السلاح الدراري. تبارك الله على السي ايوب. مرحبا بك. واخويا دار نهار ملكي. الله يحفظك بيك ابو ياسر. والله يحفظك. الله يلا خويا. بيك اخويا. وترى هادي ما تسخاش بها الدوقه بوحدها، راه ماشي معايا يلقى السعودي. مرحبا دوق. بسم الله. جات هاربه بلا ما ثقة في النفس، ثقة في النفس بابا شوف. ويلي ويلي. في ويلي. سلايه لا عليها بابينا هربه. رائعة. ها. رائعه. شميتي شي حاجة ماشي هي هذيك. كاينه شي تويشيه بصح ها. كاينه شي لعيبة هي ماشي هي هذيك. مثلا غتشوف لعيباتهم. الله يعطيك الصحة ودي. وايوب. واخويا. علاش اخويا ما ديرش شي محل traiteur؟ اخويا حاليا انا راك عارف عندي المقاوله، كندير الموضوع كنخدم عباد الله. les piscines. بيسينات لعيبات فهمتي حاليا. وان شاء الله مع الوقت ايوب علاش لا. عندي client ديالي ما بغاش فرط فيهم، ان شاء الله كنا قدام يبان ال plan يحل حلنا. ترى هاد الرخيصة هادي. سطاجات أولي. سطاجات الوحش مسمى راه مصاوبه الوالدة عندي. الله يعطيها الصحه. فهمتي. تحياتي للوالده ديال ايوب. هذا تحية للوالده الله يعطيها الصحه. ما كنبغي ندير الرفيسه ديما هارف عليها، ديما بقاو شي فيلم مسمن. شوف البليله كي دايرة صاحبي. ها تا بابينا. الله يعطيك الصحة ودي ايوب. السعودي اجي الله يحفظك. اش انت فين السعودي؟ اش غابرين اش كدير كتقصى ولا جا الجوع؟ اذن قبيلة. صح. راه الساعة دابا باش اذن. السيد راك لا وسهل وحنا. السعودي تشد معنا صح. شنو اخو بان لي ديك الدجاجة فهمتي، خفت لا نقلبها، راك عارف اللي دير معايا الربندز. هز بعد هذيك الصغيرة. ها التبابين. هاتي امي. ها هي. امي. ها هي. ها. ها هي. ها انت. ها هو الصين. ها هاي هذه. ارى لي هذيك، ارى سخونة. فين هي ديك هذا؟ هذه خصها الكال، هذه خصها عطية خدمة. جوج يدين، عطية جوج يدين. سير سير. عطية هو، لا، عطية لا، هو، صح. عطية هو. شد لي برمش، شد. وطايبه. طيب. ترى تحلات ماشي عطارت، بس عطارت. هي سير. سير سير سير. اللهم الله اكبر، الله اكبر. بارك الله. دجاج داب. الله تجاب. فين هو الدجاج؟ ها هي ترى الفخاد ديالها ترى واخا هكا كتبقى صاينه. ها هي قاعدين على فخيضه. يا الربيع الاخوان، ودابا غادي نبداو هادو العديسات ديالها. مرحبا بالجميع. حولنا المحمود. خمسة كاين يا كبير. يا شديد. كاين يا شديد اخو. اريك سميرة سوق سوق مع السعود زيق. انا صوت. سوق معنا اخو. ولا شخاتنا كاملين دابا بينا خصها هاتي تسنانا. الوليدة. كنغطيو دابا، حيدوه. كاين. اه غطي. شوف. وانتم اللهم بارك. هذه الرفيقه ديال الاخوان، هذه غتمشي للمتيسر. الله يحفظك. السعودي يتكلف اخو. كاين ترى الدراري ناضيين. هو حنا معاه مناه. علاش غنسديروا عليها دابا؟ غنسدوا عليها دابا. ها هي ديك ارق القواله ديالها. تشرب. خصنا نحطها تشرب شوية. ناكلو ايوب بالبغيريرات. داكشي اللي كاين، نقصوا بغيريرات. فين ما هادي شربت خليها. شوف الاخوان، وكانت هذه الرفيسه ديالنا اللهم بارك. الله. غنخليوها تدفى. حطوا حطوا المسوه الاخيرة. انا زيد. حطها ميزان باش تشربه. ميزان الماء. ناضي. حاليا وصلنا دقيقة الحسم. يا بسم الله. شحال اخويا نذوقوا هادشي نشوفوا اللهم كي بارك. هاي ها لي هي. دابا البغرير. واش كاين ولا ما كاينش؟ الله سكين. كاين المعنى. حنا بسم الله. غندوقوا. سير تبدا الاول. هادي ها انت شوف خلاها، غنوريكم الضريبة. هذه حليتي هذه. بلاش غنشوف نديرو تما يراق. هذا غادي بكرت هذا. بسم الله. كرت هذا صيفطتيها وصافي. واش معني يا باي؟ ها؟ والله. لا الله تنذوق انا دابا. بسم الله. واه. ترى طيبة بالاعشاب وزيت والله العود. توعد. الاخوان ما كاينش شي حاجة اللي الدجاج الاخوان البلدي راه ما لقيناش، شنو قلبنا على الوياسير والو. وزقول. داكشي ما العواشر. عيان. والله يتجات والله واعر واعر، قسما بالله. برا. والله يتواعر. السعودي كي جاتك؟ واعر والله يسعدك. الله يعطيك الصحة. هنيئا لك. مصور تبقاش هناك ناكلو فهمتي؟ على الدقيقة بلا ياسر غادي شد. اخويا تبارك الله. ناضيه. والله ما تقدش. فك الوالد اللي غتقول لي اسكت. والله ناضي ايوب. صافي او دوز الحاجة. يلا شكون اللي غيخشم؟ اخوان مازال عندنا واحد الجولة مع بوينينا. بوينينا باقي ما تعشاش الاخوان، تيتعشى مولا. ضروري. مولا شكون دابا، انا ولا انت؟ انا. ريح على كتعيش ريح. الاخوان سمحوا لنا ما درناش خاتمه حيت من بعد مشينا للجامع. كنقول لكم عواشكم مبروكه والسلام عليكم.